بده على الغرفة الواحدة بالليلة 150 يورو. شو؟ اوتيل مثل هذا 150 يورو على شو؟ هلا الجزيرة كانت مهجورة. هي الاوتيلات الزبالة بالجزيرة صارت 5 نجوم على الناس اللي مثلنا. شو بدنا نعمل؟ هي هي الحرب. بس تخلص الحرب ببلدنا شايف لكم في ناس كثير ما عاد رح تلاقي شغل. معناها بننام انا وياك بغرفة واحدة. ما تفكري رح توفري كثير. الغرفة لشخصين بتصير 250 يورو. يخرب بيتهم شو نصابين. ما قدامنا حل تاني. طيب وكم يوم رح نقعد هون؟ يوم، 2، 3، ما بعرف، لتطلع الخارطية. بس إن شاء الله ما بنطول. يا ربي دخيلك، لسه عنا مصروف السفر. هي إذا عطونا الخارطية وما رجعونا. لا تفكري بشي. قديش بقيان معك مصاري؟ كل اللي بقيانين معي ما بيطلعوا 600 يورو، باقي كلهم أخذهم رامي. ما في مشكلة، كل شي بيتدبر. رح أحجز لك أنت وغادة بغرفة واحدة.